أهلا أهلا، شلونكم؟ شو أخباركم؟ خذيت شاور وطلعت بيجامتي من بريمارك عبالي شيئا. بريمارك هذه اللي آخر مرة رحت شريتها وايد حلوة عجيبة. المهم أمس قعدت بيني وبين نفسي قلت إن أنا الفترة اللي طافت كلها بنات كانت لخبطة في حياتي مو طبيعية، طبعا بحكم الأوضاع الراهنة اللي قاعد تصير واللويا والمشاكل ويعني أكيد الواحد نفسيا راح يتعب. فأمس قلت خلاص، يعني أنا حسيت إن أنا وايد أهملت جوانب في حياتي، يعني جوانب مهمة بالنسبة لي اللي هي القراءة، أجابل صحتي أكثر، أجابل بشرتي أكثر. يعني الحين حاطة فلتر، طبعا هني طلعت لي حبوب، هني طلعت لي حبة، فيعني حسيت إن أنا مقصرة وشعري قاعد يطيح بشكل غريب. وطبعا النفسية لها جانب كبير بالموضوع. فأمس الصراحة رجعت من بيت أمي، قعدت بيني وبين نفسي قلت لا، يعني هالشي ما ينفع. أنا قاعدة أشوف الأهمال شنو قاعد يسوي، وقاعدة ألاحظ على نفسي، على صحتي النفسية، على بشرتي، على شعري، على نفسيتي، على تعاملي، على كل شيء كل شيء. فأمس قلت لا، لازم أرجع وأخطط من يده ويديد، وأخطط. الحين صاير الوضع عندي أني أنا أخطط لمدة أسبوع، يعني خطط من تاريخ 25 لتاريخ 31 هالشهر أن أنا في أشياء لازم أسويها، ما في مجال أن أنا ما أسويها ولا أني أوقفها. يعني قراءة مالك خلق تقرين 20 صفحة إذا مالك خلق. الفيتامينز غصبا عليك تاخذينهم، خلص أحط منبه وأحط ريمايندر إنه يعني أنا غصبا علي لازم أقوم أخذ الفيتامينز. شنو بعد حطيت من الأشياء؟ قراءة والفيتامينز وسكين كير وهير كير، لازم يوميا لازم يوميا أحط أمبولاتي وأجابل بشرتي، هذا مهم. طبعا خلوا الأشياء الروحانية وكذي، أنا قاعد أعطيكم أمثلة. شنو بعد؟ المهم إن هذول كلهم سجلتهم عندي بالنوت بوك مالتي، سجلت كل الأشياء اللي أنا أبى أسويها. والكتابة طبعا ضروري بالنوت بوك. لحظة خليني أجيب لكم أوريكم. أوكي، النوت بوك مالي اللي أنا مسويته لازم كل يوم بقسم الفضفضة أكتب، لازم. فهذه من الأشياء المهمة، لازم أكتب. عندي أشياء لازم أقولها لما قاعد من النوم، يعني عرفته، وبحاول أنسق الوضع اللي صار تبربس فعليا. فإن شاء الله يا رب تشوفوا أنا اكتشفت شيء وانتوا جربوه. إذا أنتي مو قادرة تلتزمين حطي لك تواريخ، قولي أنا من هالتاريخ لهالتاريخ راح ألتزم. حطي أسبوع، بلشي بأسبوع وبعدها بلشي بأسبوع ثاني كذي، علشان تقدرين تلتزمين. وعلى فكرة هالشي جربتها مع واحدة من متابعاتي، كلمتني فقالت لي إن أنا ماني قادرة ألتزم بالصلاة وما أدري شنو أسوي. قلت لها شوفي خل أقول لك نصيحة جربيها، وإذا ما مشت يعني ما أدري شنو أقول، بس إن شاء الله إن شاء الله يعني 99% راح تمشي. قلت لها أول شيء كتبي عندك إن أنا لمدة أسبوع كامل ما راح أترك ولا فريضة من صلاتي، يعني ولا فرض، راح أنا أصلي كل الفروض كاملة. لو تأخرتي، بما أنك ما قاعد تصلين، لو تأخرتي المهم أن الخمس فروض تصلينهم، لو كانوا متأخرين بس تصلينهم. فقلت لها خلال هالأسبوع راقبي نفسك، طبعا كل يوم أسبوع، مو بس أنا أقول أسبوع ما لا، كل يوم أبطل الدفتر
وكل يوم أقول اليوم مثلا تاريخ 25. يعني ودي أوريكم مثال عشان تفهموني. لحظة، شوفوا بنات كذي. طبعا أنا كاتبة فوق مهام الأسبوع وحاطة التواريخ، مو لازم ترتيب وأشياء كذي. قراءة كتاب أقل شيء 20 صفحة اليوم دن. عناية بالشعر والوجه للحين ما خلصت، في أشياء فوق خلصتها وفي أشياء ما خلصتها. شايفين التواريخ؟ هذا اللي أقصده. أحط التواريخ وكل يوم أحط صح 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 كذي علشان أقدر ألتزم. وبعد مرور الأسبوع أشوف أنا شنو اللي ما سويته، أرد أحط جدول ثاني. طبعا هالفلتر لازم يطلع لي هذا خط تحت عيني فوق عيني، ما أدري شنو هذا، لازم يطلع لي هذا الخط، ما عليه طنشو. المهم أقعد أنا كل يوم بنات أحط صح على كل شيء سويته يوميا. الأشياء كلها اللي سويتها صح صح صح، واللي ما سويته آخر الأسبوع اللي هي المدة لما تخلص أشوف شنو اللي أنا ما كنت مركزة عليه، أرد مرة ثانية ألتزم فيه وعاد يكون تركيزي أكثر عليه. فهذه خطة وايد حلوة حق البنات اللي عندهم ودهم يسوون روتين ومو قادرين، مو عارفين شلون يبدون. طريقة وايد سهلة وحلوة، بس بدفتر قاعدي حطي الأشياء اللي تبينها ولا تثقلين على نفسك، هذا أهم شيء. يعني أنا حطيت بهالأسبوع 4 أشياء أسويها، ما أثقل، 4 أشياء لازم أسويها يوميا. فأنت لا تثقلين على نفسك، بعدها شوي شوي تزيدين المهام، وبكذي تكونين تعودتي على روتين معين. بدون كتابة، ليش دائما أقول لكم بدون كتابة ما نقدر، يعني عقلنا ما يستوعب فنطنش، بس لما تكتبين وتحسين انه واجب وهوم وورك ولازم تخلصينه راح تسوينه.